كنتي graphic designer ولكن مازال كتلقى مشكل باش انك تلقى احسن تصاور اللي تقدر تخدم بهم في الديزاينات ديالك، او عندك مشكل مع les icônes باش تلقاهم سواء PNG او لا vectoriel، زائد انه عندك مشكل اخر ما كتعرفش فين تانسبيرا ومنين تجيب افكار اللي غادي تصوبهم وتخدم عليهم باش تحط شي حاجة واعرة في الخدمة ديالك. داكشي علاش في هذا الفيديو غنحاول نبارطاجي معاك اهم المواقع اللي كيعطيو هاد les sources هادو مجانيين واللي كنخدم بهم حتى انا شخصيا. ولكن قبل ما نبداو الفيديو، ما تنساش انك تابونا في la chaîne، تخلي لي like ديالك و commentaire بطبيعة الحال، ويلا ندوزو لهاد المواقع. هاد ال site web هذا صراحة تيعاونني بزاف باش نلقى des inspirations في داكشي اللي انا باغي نصاوب. le site web سميتو Pinterest. هاد Pinterest هذا صراحة كنز، حتى هو كنز ديال les designs و les visuels والتصاور و les backgrounds. كيعطيك الصراحة كلشي، كتقلب غير انت على داكشي اللي محتاج في ال design ديالك وكتانسبيرا منه. مثلا نكتبو social media design، social media design راه كيعطيك هادشي. مثلا كتلقى خدمة الصراحة واعرة، تقدروا تاخذوا غير الافكار، ما كنقولش لكم ديروا copier coller. مثلا نكتبوا branding design، branding حتى هو تيطلع لك مثلا شي لوغو، مثلا اللوان اللي فيه، les mockups اللي معاه، يعني كتقدر تانسبيرا. صراحة كاين جلا ما يدار في هاد ال site web هذا، كيعاونني بزاف باش كنلقى الافكار اللي غنصوب بهم ال design ديالي. كاين مثلا تقدر تقلب على les posters، هذا ممكن تلقى فيه مثلا حتى شي texture اللي غادي تقدر ديرها مثلا في شي design عندك. كاينين بزاف les styles، كاين شتو خطوطة، motif، هادشي كامل صراحة كيسهل الخدمة، كيخليها تبان professionnelle. تاني موقع غادي نهضر لكم عليه اللي هو Behance. هاد ال site web حتى هو غني عن التعريف، بزاف ديال les graphistes اللي déjà سابقين في المجال راه كيعرفوه. هاد ال site web هذا كتقدر تحط فيه ال portfolio ديالك، يعني كتشد الخدمة وكتحطها هنايا، كتبارطاجيها باش الناس يشوفوها. حتى هنايا كندير تقريبا نفس الحاجه، كندخل باش نتانسبيرا، كنكتب مثلا لوغو، كنقلب على les logos، مثلا كنشوف des modèles. هنا الناس صراحة هربانين في ال niveau، كيحطو شي خدمة واعرة. donc كنبقى نقلب انايا على شي حاجة اللي غادي تمشي مع داك l'idée اللي عندي في راسي. donc تا هو راك ممكن تقلبوا على اي حاجه، تقدروا تقلبوا على الخدمة ديال ال social media، تقدروا تقلبوا على ال posters، تقدروا تلقاو فيه style ديال les mockups. les mockups هما القوالب اللي تيكونوا فيهم مثلا شي حاجة بحال هكا، كتلقى مثلا شي لوغو في شي تيشيرت، اولا مثلا على حساب شي هنايا شي banner ولا شي poster. donc هادو كاملين تعتبروا des mockups. دابا ندوزو للمواقع اللي كيخصو الصور. بالنسبة للصور، فالموقع الاول اللي كندخل ليه كناخد منه الصور هو Pixabay. Pixabay هذا راه libre de droits، يعني التصاور كتلقاهم مجانيين، كيخصك غير تدخل ليه، تكونيكطا من ال Gmail ديالك، صافي. une fois كتكونيكتيه راه ديك الساعة كتقدر تيليشارجي تصاور gratuitement، بحال مثلا الموضوع اللي بغيتي نتوما، مثلا بيتزا. كيف ما كتشوفوا بيتزا راه طلعوا لنا بزاف ديال التصاور، ال qualité ديالهم كلهم واعره. مثلا عجبتني شي تصويره باش تيليشارجيوها، غادي ندخلو لها، مثلا هادي كطلع عندنا بهاد الشكل هذا. كتجي لها télécharger، كتلقاها خضرا هكا، كتختار اكبر taille كاينه عندك، هادي فيها 5000 pixels على 3000، صافي كتكليكي عليها، كتسيليكسيونيها وكدير télécharger، صافي كتيليشارجي عندك. وهاد التصويرة هادي الا مشيتي شتيها راه كتلقى la qualité ديالها واعرة. الا زومينا عليها شفتو les détails كيفاش دايرين. donc بحال هكا باش كنلقى انا التصاور اللي بغيت، qualité مزيانه باش كنخدم. ثاني site web غنهضر عليه هو Unsplash. الموقع هذا حتى هو نفس الحاجة باش كيخدم Pixabay، حتى هو كتلقى فيه stocks ديال التصاور، كتختار التصاور اللي عجبوك على حساب تا ال thème. نديرو مثلا برجر، voilà، شوف بحال هاد التصويرة هادي كيفاش دايرة. الفرق اللي كاين ما بين Pixabay وهاد Unsplash، هاد Unsplash فيه تصاور اللي كيكونوا premium، يعني خاصك تكون abonné معاهم باش كتاخدهم. هذا هو الفرق اللي كاين. اما كاينين زعما تصاور اللي تقدر تلقاهم gratuits، مثلا هادي راه gratuit، شتيها téléchargement gratuit، راه مكتوب عندك هنا، تقدر ديرها بحال هكا directement كتيليشارجي. دابا ندوزو لل site web الاخر اللي كناخد منه انا ال fonts اولا الخطوط. الخطوط كان اول site web كنستعمل هو Google Fonts. هذا راه الموقع الرسمي ديال جوجل هو اللي دايرو. قلت لكم هذا الموقع الرسمي ديال جوجل هو اللي دايرو، حتى هو راه فيه بزاف الانواع ديال les fonts، كتختار على حسب le style اللي بغيتي. او ما عندك هنا ستيلات، راه هادو كتحيدها بحال هكا ولا كديتي على filtrer كيطلعوا لك هاد les styles اللي قلنا. تقلب على ال fonts اللي عجباتك، voilà مثلا هادي ولا اللي كان، كدير get font وكتيليشارجيها download. الموقع الثاني اللي عندنا هو DaFont. هاد DaFont كيخدم حتى هو بنفس ال principe ديال هاد Google Fonts، حتى هو كتلقى فيه les styles هنا الفوق، مثلا calligraphie، serif، المهم كتلقى كاع الانواع، حتى كتختار ال fonts اللي عجباتك. هنا راه تقدر تدخل مثلا تختار شي انواع مثلا ديال ال calligraphie، راه كتدخل هنا لهاد l'aperçu كتكتب مثلا سميه، انا راه كاتب déjà سميتي. Une fois كندير entrée كيعطينا هادوك les fonts اللي كيبانو لينا مكتوبة فيهم ديك السمية، يعني كنختار غير ال font اللي عجباتني بها السمية وكندير لها télécharger. دابا غادي ندوي على المواقع اللي تنلقى فيهم انايا هادوك les designs، باش كنلقى فيهم des templates، سوا ديال ال mockups اولا des templates مثلا ديال شي design affiche ولا شي حاجة كنخدم عليها. هاد الموقع سميتو Freepik، هذا تا هو راه معروف بزاف، تقريبا les designers كلهم القدام شوية راه كيعرفوا وما كاينش اللي ما عمرو خدم به. Donc هادي هي الواجهة ديالو. هنايا كدير l'enregistrement، كتدخل كتكونيكتي لجوجل ديالك جوجل جيميل ديالك، وهنايا راه عندك la barre ديال ال recherche، كتكتب مثلا داكشي، نكتبو حنايا غير flyer par exemple، كتكتب flyer ها هما كيطلعوا لك هاد les templates. راه كاين بزاف ديال les templates وشي حاجة شي خدمة زعما بعض المرات كتلقاها professionnelle، شي حاجة زوينة. هذا غير في البداية، من بعد راه كتولي نتا تدير les créas ديالك. كيف ما كتشوفوا راه عندك templates هنايا، تقدر تدخل لاي وحده. واحد الحاجة مهمة بعدا، هذا راه ماشي فابور 100%، كيف ما كتشوفوا هادو اللي فيهم التاج هادو راه كيكونوا premium، يعني خاصك تكون دير abonnement. وكاين individuel اللي كيكونوا فابور. غتجي نتا غير هنا l'espace وتختار شنو بغيتي. مثلا انا كنخدم مثلا ندير gratuit، راه غندير gratuit، هادو كلهم فابور ونقدر نستعملهم. يعني نختارو شي وحده مثلا كيف ما وريتكم، الا اختارينا هادي راه كنجي لهنا هاد la barre فين كاينه télécharger، كندير ال flèche كيعطيوني ال format اللي كاينه. كاين ال PSD، هادي format ديال فوتوشوب، وكاين JPG، هادي format image. انت مثلا بغيتي تيليشارجيهم بجوج راه كتيليشارجيهم نيشان ب télécharger، كتكليكي عليها. كنتي بغيتي تختار غير هاد ال PSD بوحدو télécharger، راه كتكتب كتورك على ال PSD كيتيليشارجي عندك صافي، وكتخدم بال template ديالك. كتلقى ال texte ال fonts حتى هما ديالهم باش كاتبين هذاك، كاتبين في وسط هذاك ال design، كتلقاهم عاطينهم ليك منين تيليشارجيهم، وكتلقى داكشي فهمتي واجد، يعني غير كتموديفي الكتبة وتقدر تزيد عليه شي حاجة. هذا تقدر تلقى فيه مثلا les icônes. Les icônes هادو راه ضروري كتحتاجوهم، هادو كلهم هاد les icônes راه كلهم vectoriels، يعني تقدر تخدم بهم في Adobe Illustrator، ما كاينش المشكل. هاد stock دابا كامل ديال ال social media راه كتدخل هنا مثلا كدير flèche هاد SVG كتقدر تيليشارجيه وكتولي تخدم به. انا تيليشارجيتهم، انا غنوريكم كيفاش دايرين. Donc تندير ouvrir، voilà ها هما تحلو عندي، ونهز l'icône اللي بغيت اللي غنحتاج نخدم بها صافي. يعني غيهنيك من انك تبقى تقلب à chaque fois على شي icône واش تلقاها ولا ما تلقاهاش، وشوف ال qualité ديالها كيفاش دايرة، يعني كيسهل عليك المأمورية. هنايا تقدر تلقى حتى les mockups. Les mockups حتى هما مهمين، كتحتاجهم باش تصاوب بهم تزيدهم، كيعاونوك في ال branding باش كتزيد تبريزونطي واحد اللوغو مزيان. Donc راه عندك بزاف ديال les styles هنايا على حساب نتا اش كتقلب، واش des sachets ولا des t-shirts ولا des cartes. بحال هنايا كتشوف ال mockup اللي عجبك وكتيليشارجيه وكتقدر تستعملو format PSD. Donc حاجة زوينه. ثاني site web اللي غنهضر لكم عليه هو Vecteezy. هاد Vecteezy تقريبا حتى هو بحال Freepik. كيف ما شفتو هنايا قال لي دخل connecter ال compte Google ديالك. OK، انا غادي نكونيكتا compte Google. Voilà، وهنايا راه كيف شفتو كيعطيكم حتى هو contenu اللي تقدر تيليشارجي. مثلا انا نكتب logo، une fois كتكتب راه حتى هو كيعطيك بزاف ديال الانواع ديال اللوغوات. انا مازال ما حددتش ليه، نكتب مثلا logo voiture. Voilà، ها هو عطاني بزاف ديال الامثله. هاد les exemples كلهم vectoriels. كاين غير واحد الاشكال، تا هو فيه ال premium وفيه ال gratuit. Donc باش تيفيتي انك تبقاو يطلعوا لك les logos premium، غادي دير هنايا licence type وغادي تختار ال free. Voilà، غيبداو يطلعوا لك غير les logos لي فابور. كيف ما شفتوا راه كاينين des propositions اللي واعرين تقدروا تخدموا عليهم اولا ديفلوبيوهم في الخدمة ديالكم. يعني تا هو غادي تدخل اللوغو اللي عجبك، مثلا هذا اختاريناه هنا راه كاينه free download. وهنا كيف قلت لكم راه كتختار اش من format بغيتي، واش SVG ولا EPS ولا على حساب هما باش اونغيسترينا داك. انا غندير غير téléchargement هكا direct. صافي، كيطلع لك هاد ال fenêtre هادي بلي راه غير تيليشارجي لك. كيف ما كتشوفوا هو راه télécharge. Donc هادو هما المواقع باش كنخدم. كاينين بزاف ديال المواقع اخرين، ولكن صراحة هادو هما احسن مواقع كندخل ليهم حيت ساهلين في الخدمة ديالهم وعندهم des stocks اللي كبار من ناحية كاع داكشي اللي كنقلب عليه. Donc بلا ما كنبقى نقلب بزاف des sites اخرين، كندخل غير هنا وكنبدا تيليشارجي داكشي. هاد les icônes حتى هما راه كتخدم بهم بزاف في les posts ديال les réseaux sociaux. هاد المرات كتبغي تبريزونتي شي schéma ولا شي حاجة بحال هكا، donc تقدر تاخد هادشي. هادشي راه gratuit دابا، تقدر تيليشارجيه وتخدم به directement. هادشي اللي كاين. كيف ما شفتوا معايا فراه هادو اهم المواقع اللي كنخدم بهم انا شخصيا، واللي صراحة عاونوني باش انني نطور من الخدمة ديالي وسهلوها عليا وخلاوها تبان professionnelle. داكشي علاش نتوما كنصحكم انكم تبداو تستعملوهم من اليوم. بالاضافة لهادشي فراني جبت لكم واحد الموقع تعتبر كنز الصراحة بالنسبة لل graphic designers. علاش؟ لان هاد ال site web هذا غادي تلقاو فيه كاع المواقع اللي déjà هضرت لك عليهم في site واحد، يعني كتدخل ليه بوحدو وكتلقى فيه كاع السيتات اللي déjà هضرنا عليهم. فراه هاد ال site web خليته لكم في ال description، غتلقاو ال lien ديالو، دخلوا ليه وقلبوا وراه غتوليو تستعملوه غير هو بوحدو بلا ما تضطروا تدخلوا لهذوك السيتات كاملين. ما تنساش انك تدخل ودير like وتابونا عندي الا بغيتي وتخلي شي commentaire زوين، وما تنساش تبارطاجي هذا الفيديو مع صاحبك لانه يقدر يكون محتاج ليه وما عارف فين يلقاه. يلا تهلاو في ريوسكم.